أهلا وسهلا بحضراتكم. خلي دي الحلقة الأخيرة في شرح آخر مكونين، آخر مفهومين اللي هم كانوا معانا اللي باقيين: precision and confidence و error والبار سيمني. وهنعلق في الآخر على يا ترى مين في دول الكاركترستيك والهول ماركس. precision and confidence الحقيقة هو precision ليس موجودا كترم أو كمفهوم أو ككونسبت، اكتر من انه هو معنى لمكونين: مكون اسمه confidence ومكون اسمه error. طيب ايه الكونفيدنس وايه الايرور؟ تعالوا نقول مثال بسيط خالص. افترض معايا ان انت بتقيس فينومينا معينه زي مثلا الكوميتمنت اللي احنا كنا بنتكلم عنها في الحلقات اللي فاتت. والكوميتمنت ده انت بتقيسه بمعرفه عدد من الفاريبلز. وهمشي في مثال هنا كميتافور كده او كمثال تشبيهي، يعني انه انت عايز تعمل اكله معينه، وليكن هنعمل كيك بسيط، حاجه كيك بسيط خالص. فاحنا رحنا عملنا كيك، يعني رحنا عملنا كوميتمنت هو الفينومينا، الكيك هو الفينومينا، ودرسنا المكونات ايه، بروبلم وليتريتشر، وعملنا ده ورحنا طبقناه. ايه اللي حصل في المثال بتاع الكيك؟ الناس استقبلت اكلت الكيك ده وبيقولوا يلا اسالنا راينا ايه في الكيك. انت كريسيرشر عايز تعرف. لقيت المجموعه اللي انت اديتها الكيك دي انقسمت نصين، نصين 50-50. نص بيقول شكرا على الكيك، ونص بيقول والله شكرا، المفاجأة بقى، على حاجة تانية. بيقول شكرا على البيتزا بس مسكرة شوية. ايه ده؟ حاجة تانية خالص. زي بالظبط كده كأنك بتقول انا شغال على الكوميتمنت، لما جيت طبقته حقق كوميتمنت عند 50% من الناس، وال50% التانية ما جابش معاهم نتائج كوميتمنت اصلا، جاب حاجة تانية، الناس فهمته حاجة تانية. الاكتيفيتيز اللي هي تطبيقا كاوتكم وفايندنجز وريكومنديشن من الريسيرش بتاعي لتطبيق الفاريبلز دي، الناس فهمتها لويالتي مثلا. يا نهار ابيض، ده اترجمت واتطبقت عند جزء من الناس، والجزء هنا مقصود كده تقريبا 50-50، فهموه حاجة تانية خالص. فدي مشكلة. طيب فانت كريسيرشر قلت طيب انا فهمت المشكلة فين، وتعالى افكر واشوف لها حل. فرحت عملت ريسيرش تاني. عملت ايه المرة دي؟ بتقول لا طيب انا المرة دي بقى هعمل حاجة تانية. درست الفاريبلز بشكل مختلف، وجبت المكونات بتاعتها، ورحت طب درست ده ورحت سألت الناس. يعني عملت ايه هنا؟ نرجع تاني للمثال بتاعنا. رحت جبت كيكة جديدة، وبتقول للناس اتفضلوا يا جماعة الكيك كلوا. اكلوا المجموعة دي اللي بندرسها وبنطبق لها الكوميتمنت وبنطبق لها الكيك. كل الناس المرة دي 100% من الناس قالوا لك شكرا على الكيك. 100% من الناس قالت شكرا على الكيك، مش زي الحالة الأولى كانت 50-50. بس في 2-3 كده من المجموعة دي، وليكن هم مثلا 100 واحد، قالوا والله بص شكرا على الكيك، احنا قلنا شكرا ما احنا ضمن ال100، بس احنا عندنا ملاحظات. ايه ملاحظاتك؟ الأول قال والله مسكرة زيادة، التاني قال ملحة زيادة، التالت قال والله فيها فليفر مش عاجبني. ده له اسم غير الحالة الأولى. الحالة الأولى اللي الناس انقسمت بشكل كبير، انت أصلا جبت لنا كيك ولا لأ؟ دي ناس عرفته حاجة تانية خالص. اسمها confidence. إن الكونفيدنس هنا as if it's not a valid measure. الفاليديتي بتاعت الميجر هنا فيها مشكلة، ولذلك you can relate شوية الكونفيدنس بالفاليديتي. يعني هل يا ترى قست اللي كنت مفروض تقيسه؟ ده أقرب مفهوم ليها. يعني هل قست المفروض تقيسه؟ انت هنا لا، عندك مشكلة. الناس انقسمت نصين، دي فاهمينك قست وطبقت حاجة، ودول فاهمينك قست وطبقت حاجة تانية. دول بيقولوا كيك ودول مش كيك. دول مصدقين معاك ان ده كيك، الاخرين بينفوا ان ده كيك. دول بيقولوا معاك ان ده كوميتمنت اللي هو كنت بتدرسه، والاخرين بيقولوا لا ده لويالتي. لا، هنا في مشكلة. طيب الحالة التانية اسمها ايه؟ اسمها ايرور. ايه الحالة اللي اسمها ايرور دي؟ انه اغلب الناس حتى لو ما كانش 100%، اغلب الناس بس مؤقتا خليها 100%، قالوا ان دي كيك. طيب امال ايه المشكلة؟ اتحلت بقى. لا، لا يناسبهم الكيك ده. كان يناسبه كيك بسكر قليل شوية، كان يناسبه كيك بسكر ازيد شويه. الله، ده حتى دول عكس بعض. يبدو ان الاثنين دول لا ينتموا للناين اليمنتس، للكونتكست بتاعنا. كان لازم تعمل حاجه من اتنين: يتحدد الكونتكست في المجموعه اللي كان هيقبلها وينفعها الكيك، فده ممكن يبقى خطأ في تعريف المشكله، وبالتالي خطأ تالي
او بيعمل متواليه من الاخطاء كده في الخطوات بتاعه الريسيرش، او ان انت في عدد من الفاريبلز كانت يجب ان تلتقط ويتجمع عنها داتا من الليترشر ومن الريسيرش ديزاين والداتا كولكشن علشان تراعي الغرض او السبب او الاحتياج بتاع المجموعه دي من الناس. تاني، الحاله الاولى اللي انقسم فيها الناس حوالين الفينومينا بتاعتك اسمها confidence. طب الكونفيدنس هنا كام يبقى كويس؟ هنتكلم فيه بقى. طب الحاله الثانيه لما حصل حاله كونفيدنس كبيره 90 99 او 100%، انما لسه في مجموعه 2 او 3 او 4 مش عاجبهم مستوى او طريقه او مكونات الكيك، بس معترفين انه كيك، دي مشكله الريلايابيليتي مش فاليديتي. يعني كانك عامل ميجر كده بس كل مره تقيسه بيطلع مقاسات اقل او ازيد شويه، كانه التوليرنس كده، ده اسمه الايرور. في الشكل ده البرزنتيشنز بتاعتنا لو جينا نتكلم عن الكونفيدنس والايرور اللي هما الاثنين، الكونفيدنس والايرور يشكلوا مجموع حاجه اسمها البريسيجن. احنا بننصح بقى بارقام محدده في الكونفيدنس، وانا هنا بتكلم على شويه بقى هنا هنطبق على مجال البيزنس، ان الكونفيدنس لا يقل المينيمم بتاعه من 75 ل 80%، الا اذا قريت ليترتشر والليترتشر بتقول لا للموضوع ده حتى لو بيزنس يصح ما نقلش عن 90%، ساعتها هنلتزم بيها. انما بشكل عام جنرال واحنا بنشرح شرح عام دلوقتي بنقول بليز تيك كير انك تراعي الكونفيدنس وتقول لنا انه استهدفت كونفيدنس قد ايه. طب ده هستخدمه فين؟ في منطقتين على الاقل كبار. المنطقه الاولى او خلينا اقول 3 يعني. المنطقه الاولى هي الليترتشر ريفيو، انك اخترت موديل بيحقق كونفيدنس اصلا في ده. ايه ده؟ هو الموديل هيقول لي ان انا عامل الموديل ده يساعدك تحقق النتائج بتاعتك بنسبه 75 ل 80%، تقيس كوميتمنت او تقيس الفينومينا دي؟ هيقول. طيب وانا في الريسيرش ديزاين عندي ادوات هعملها في الريسيرش ديزاين انها تحافظ على ال 75 80% دي او تقللها او تزودها. طب والمكون الثالث فين؟ لما تجمع داتا، لما تروح تجمع داتا، وخلي بالكوا دايما ان الاثنين دول ابعد انا هنا شويه، خلي بالكوا ان الاثنين دول اللي هم الكونفيدنس والايرور مجموعهم مش 100%، لان ده بيعبر عن 100% لوحده وده بيعبر عن 100% تاني. طب لما اروح لمرحله التست بقى، دي خطوه او المرحله الثالثه اللي هتذكر فيها في الريسيرش بتاعك في ال6 ستيبس، الكونفيدنس والايرور. ذكرته مره باختيارك من الليترشر، جوده الساينس اللي اخترته او الموديل. المره الثانيه في الريسيرش ديزاين، يا ترى الريسيرش ديزاين بتاعك استهدف وراعى وحافظ قلل او زود الكونفيدنس والايرور ازاي. وفي الخطوه الثالثه لما تعمل تيست، عايزينك تعمل لنا تيست تقول لنا، ودي احد ادوات بقى اللي احنا محتاجينها في التيست، الكرونباخ الفا والكاي سكوير والتي تيست والاف تيست، ادوات فحص متنوعه ومتعدده حسب احتياجنا وحسب الريسيرش اللي بنعمله، تقول لنا يا ترى وصلت فعلا نفس الرقم ولا لا. الايرور عايزين نستهدف الا يزيد عن، لان ده خطا، فمش هنقول يقل عن، لا هنقول ما يزيدش عن 15 ل 20%. واحيانا نقدر نرمز للايرور ده بكلمه بي فاليو. طبعا ممكن لو احنا دارسين بعض اللي هي الفيزيكال ساينس زي فارماسي او ميديسن او انجينيرنج او غيره، تكون عدى علينا الترم ده في مجال الادويه، في النشره العلميه بتاعه الدواء، في بعض الساينتفك ريسيرش، بعض كتب الماثماتكس والكورليشن والستاتستيكال اناليسيس وغيره، هيبقى عندنا الترم اوف بي فاليو ده اللي هو بيعبر عن الايرور، يصح انه ما يزيدش عن 15 ل 20. وتاني بتكلم على تخصص بزنس، ممكن يبقى في ميديسن او انجينيرنج، كل ما كان الحقيقه الموضوع كريتيكال ياثر على صحه الانسان او ياثر على الفاليو ادد المطبقه او الامباكت، هنعلي ده. حتى لو في البيزنس لو بنتكلم في مليارات او في مصلحه ناس او في غيره، هنعلي ده الحقيقه نوصل ل 90 و95 ويمكن 99. ده دوبل يس. انما هيبقى التشالنج دايما هنشوفه بيبقى في الايرور، كل ما بنقلل الايرور كل ما بيبقى اصعب علينا، لان ده معناه ان احنا عندنا valid measure yet it is not fully reliable، في مساحه اخطاء. تلافي الخطا التام ده صعب جدا جدا جدا، ولكن ممكن، وده اللي بتنتج منه ابحاث علميه مميزه شويه. طيب لو كملنا بقى كده، والله الريسيرشر عنده بديلين بعد ما يخلص الريسيرش ديزاين، هيجمع داتا اناليسيس كونكلوجن، عنده بديلين هنا كبار. اما ان هو هيحقق لنا نفس اللي قال عليه في الريسيرش ديزاين، ساعتها هو حقق المطلوب، حقق الحد الادنى. اما انه ما قدرش ولم ينجح في تحقيقه، معناه انه حقق ارقام اقل،
60 او 30%. 60 دي اقل من 75 80 اهي، و30 دي وحشه مش مناسبه. ليه؟ لانها اعلى من الايرور المسموح بيه، فبالتالي لا، ده ممكن ما يبقاش اكسبتد اللي بالاسود ده. امال اللي احسن من الطبيعي والتقليدي اللي يعمله ايه؟ انه قدر باستخدام تعديلاته على الريسيرش ديزاين او بجمعه لديتا قويه يوصل لنا لكونفيدنس او فاليديتي اعلى، وصلت من مستوى 75 80% الى 90%. ونجح انه يقلل معدل او معامل الخطأ، يعني حسن الريلايبيليتي بانه قلل الايرور من 15 20 عن المستهدف الى 5%. ده معناه ان ادالنا قيمه مضافه. وهنا بالتالي ادعوكم للتفكير، هل يا ترى الكونفيدنس مع الايرور يعتبروا كاركترستيك ولا هول مارك، مانداتوري ولا فاليو ادد مضافه؟ طيب تعالوا ناخد معانا الاخيره اللي هي بارسيموني. بارسيموني وموجوده عندكم في اغلب الكتب، يعني باللغه العربيه يعني شح، بخل، تقتير، يعني ليها بدايل كلمات مختلفه. المعنى هنا اللي هنقربه شويه يعني التبسيط. بسط على نفسك. طب ابسط اعمل ايه؟ بنقول افترض عندنا انك رحت للليتريتشر، الاثنين دول هنا هم كونفيدنس وايرور، هم اللي يدلل عليهم بيستخدم بيهم بكلمه بريسيجن. لو رحت انت كده في الليتريتشر قعدت تقرا ليتريتشر، فلقيت عندك موديل A وليكن على سبيل المثال كانه رمز للاسم الموديل يعني، وفي 3 فاريبلز 1 2 3، والموديل ده بيقول او بيوعدك ان انت هيقيس لك الفينومينا اللي هو بيقيسها ولتكن الكوميتمنت ب 80% كونفيدنس و15% ايرور. ولقيت موديل تاني، موديل بي اللي بالاخضر ده، في فاريبلز كتير 1 2 3 4 5 6 7 بيقيس نفس الفينومينا، ولكن بيوعدك بكونفيدنس 90% وايرور 5%. طب وانا بكوندكت بقى ساينتفك ريسيرش، اختار انهي؟ لا، الاصل تختار بي، الموديل بي. ليه؟ لانه الاقوى. ايه اسباب قوته؟ اولا عنده عدد اكبر من الفاريبلز، فده تعبير مبدئي يخلينا نصدق ان هو قدر يحقق ويقيس يجمع اغلب الفاريبلز اللي بتاثر في الفينومينا. واللي اهم وادق بالنسبه لنا انه قايس قوه اداء الموديل كفاليديتي ب 90% كونفيدنس، 90% كونفيدنس. ومعدل الخطأ المتوقع والمقاس للريسيرش ده بشكل علمي 5%. الله، ده اقل بكتير من 15 20. ده جوده اعلى. فكانه الاصل هنا بنقول لك ما عندناش مانع تروح لجوده فتختار موديل بي، ولكن معاك كارت سماحيه بقى. كارت سماح هنا اسمه بارسيموني، التبسيط. فلازم تعرض لنا الاثنين دول في الليترتشر، وده هنقوله بالتفصيل في الليترتشر ريفيو. يبقى لازم عرض الاثنين في الليترتشر. انما تيجي تقول بص بقى تطبيقا لمبدأ البارسيموني اللي هو التسهيل والتبسيط، انا هختار موديل ايه. لماذا؟ لانه احنا بنقول لك اختيارك لموديل بي ده عبء. هو اصلا الموديل مش مجرد الارقام اللي هي اسماء الفاريبلز وده، لا، ده هيبقى فيه اشتراطات في عدد معين من جمع الداتا، اوقات معينه لجمع الداتا، طريقه للتعامل مع الفاريبلز، طريقه تعامل مع الريسبوندنس مع الانفايرمنت اند سو اون. فبنقول لك لا، ممكن نسمح لك تاخد الابسط، بشرط طبعا انه يبقى ما يقلش عن المتفق عليه نوعا ما في الساينس. الساينس بتاع الدومين ده نشوف بقى هو بيزنس ولا ميديسن ولا انجينيرنج ولا ايه، ونقول يا ترى الساينس هنا بيتفق على ايه. هو بشكل عام بنحاول نقول في البيزنس مانجمنت، حتى في السوشيال ستاديز بشكل عام في العلوم الانسانيه، انه ما تقلش عن 75 80 وما تزودش الايرور عن 15 20. طب ده محقق اهو، 80 كونفيدنس و15 ايرور، كويس فير، ممكن تستخدمه. لانه خلي بالك كمان هيبقى عندك انت يور اون فاريبلز اللي ضايفها ليها علاقه بالبروبلم، زي مثلا كانهم يعني فاريبل مثلا 8 9 10، فلو ضفناهم هنا بقى عندك 6 فاريبلز. لو ضفناهم هنا 8 9 10 مع من 1 ل 7 بقى عندك 10 فاريبلز. فقدرتك كريسيرشر على دراسه وتطبيق وفحص موديل من 6 فاريبلز اللي هم 1 ل 3 زائد الثلاثه اللي خاصين بيك انت بالانفايرمنت عن 10 فاريبلز هتبقى اسهل وابسط. هنا احنا عايزين التبسيط ولكن القوه، مش عايزين التعقيد وما توصلش ويطلع ريسيرش ضعيف، فعندنا مشكله في ده. فهل يا ترى بقى مبدأ البارسيموني كاركترستيك ولا هول مارك؟ ده سؤال. تعالوا كده نراجعهم مع بعض في نهاية الحلقة دي، اللي هي هتحاول تدمج كل الحلقات اللي فاتت بقى. كاركترستيك ولا هول مارك؟ بيربيسوفنس كاركترستيك ولا هول مارك؟ مين اللي قال؟ بيربيسوفنس الحقيقة المفروض تبقى كاركترستيك. يعني ايه كاركترستيك؟ يعني مانداتري. يعني ايه مانداتري؟ يعني لازم الريسيرشر يعملها. لماذا؟ لانها تعني وجود فاريبلز نقيس بيها الفينومينا اللي احنا هندرسها.
مع عدم وجود variables هيبقى يعني يكاد يكون مستحيل تقيس الفينومينا دي بشكل ما او باخر. وهنا ارتباطا بالسوشيال ستاديز وكمان بالفيزيكال ستاديز او فيزيكال ساينس. طب ريجر كاركترستيك ولا هول مارك؟ ريجر. طب يعني ايه ريجر؟ يعني theoretical base، مرجعية من العلم. رقم 2 a good methodological design أو methodological design اللي هي اتفقنا عليها literature review و research design. طب أنا عندي رفاهية أستغنى عن الستيب of literature review و research design، أنا كده هبقى هديت الديدكتيف approach ومش هعرف أطلع applied research، وبالتالي it is a mandatory it is a characteristic. طيب testability. لا التستابيليتي هي ايه التستابيليتي؟ وفي فرق بين التست والتستابيليتي. التست مكانه فين؟ في الداتا والاناليسيس. التستابيليتي يعني عندي تحديدا hypothetical statements. طيب الهايبوثيتيكال ستيتمنتس دي هتبقى بعملها بناء على ايه؟ على ليترشر ادمجها بالبروبلم. طيب لو ما فيش hypothetical statements، يعني ما فيش عندي جمله بتقول الفاريبل والعلاقه والفينومينا في منطقه الريسيرش ديزاين، امال اجمع دي عن ايه؟ يبقى كده في مشكله. فبالتالي التستابيليتي يعني عندك hypothetical statement is a must. وخلي بالكوا هنا كمان بتعتبر must أدق في الابلايد ريسيرش اللي هو الديدكتيف. لماذا؟ لأنه أصلا في أحد أسمائه اسمه hypothetical deductive، يعني هو القائم على فحص hypothetical statements supported by science. فبالتالي testability is a must is a mandatory. احنا كنا ماشيين في الحلقات بالترتيب، خدنا objectivity بعدها، مش بالترتيب السيريال اللي هنا ده. اوبجكتيفيتي الموضوعيه. هتقول لي الموضوعيه سهل بس عايزين نفهمها مع بعض. هي مانداتوري طبعا كاركترستيك. ليه؟ لانه لازم الكومبوننتس اوف ذا ساينتفك ريسيرش ستيبس والسب كومبوننتس والايتمز كلها تبقى انتجريتد مع بعضها. فالاوبجكتيفيتي سهله شويه از ا مانداتوري يعني. طيب باقي عندنا ايه بقى؟ احنا مشينا بالترتيب. ريبليكابيليتي. الريبليكابيليتي يعني الريسيرش بتاعي ده قابل للتكرار في ظروف شبيهه. لا ما نقدرش نلزمك بده، ما نقدرش نقول طبعا كاركترستيك او مانداتري. هو هول مارك. هول مارك بمعنى ايه؟ انه خاصيه تميز وتدي فاليو ادد، انما مش خاصيه الزاميه على الريسيرشر يعملها. لان انت عملت ريسيرش وفى بمتطلبات الانفايرمنت اللي عندك والليترشر والديزاين، جمعت داتا صح، اناليسيس كونكلوجن فير انف، ان انت كده تبقى اكسبتد ريسيرش للديجري بتاعتك او للساينتفك ريسيرش اللي بتنشره، ومش مطالبين منك اكتر من كده. لو حققت ريبليكابيليتي بقت فاليو ادد. فالريبليكابيليتي ممكن تبقى اول واحده هنا نعتبرها هول مارك. generalizability it goes without saying زي ما بيقولوا، انه اذا كانت الريبليكابيليتي اللي هي فيها similar، انا بتكلم عن ريبليكابيليتي similar same methodology او design similar او same outcome، يبقى بالتالي لما ابقى different انا مش ملزم بيه. ازاي عايزني الريسيرش بتاعي اللي عملته ده ينفع في environments اخرى يتطبق، وكمان مش اخرى دي مختلفة تماما؟ لا صعب، مش مقبول. وبالتالي بقت generalizability هي كمان بالدرجة الاولى بعد الريبليكابيليتي هول مارك. طيب precision اللي هي ترمز للconfidence and error. تعالوا حتى اوريكم السلايد هنا. confidence و error. precision كانت تعني confidence و error. هل هي characteristic ولا هول مارك؟ مين اللي فكر واختار؟ الحقيقة هي تنفع الاثنين. ازاي تنفع الاثنين؟ لو انت حققت الحد الادنى 75% 80 confidence والحد الاقصى 15% error، التزمت بيهم في اختياراتك من الليتريتشر واختياراتك وصناعتك development of a research design، والتزمت بيهم في التست وطلعت لنا ريزلتس بتماتش ده وتوريها لنا وتوري لنا الفاليديتي والابيليتي ان هم نفس اللي انت استهدفتهم، فانت كده حققت ايه؟ حققت كاركترستيك مانداتري حد ادنى. طب انت بقى ريسيرشر مميز شويه، سواء اخترت ريسيرش ديزاين اصعب او ليتريتشر اصعب وعملت ديزاين اعلى، او حتى الديزاين ده ولكن حققت لنا هنا كده 90% كونفيدنس 5% ايرور، لا انت اديتنا تميز، انت كده اديتنا قيمه مضافه. فنقول ده الريسيرش ده of a higher quality عن regular standard research، وبالتالي نقدر نعتبر الكونفيدنس والايرور mandatory characteristic لو التزمت بالحد الادنى وحققته. نقدر نعتبرها value added لو التزمت بالحد الادنى او الاقصى وحققت كمان اعلى منه في الاناليسز والاوتكمز بتاعتك. parsimony الحقيقه هي كذلك.
والله انا من الاصل ممكن اختار البي. البي دي هتعمل ايه ساعتها؟ هدي فاليو ادد، هدي قيمه مضافه. لا انا خايف، انا استشعر حرج ان انا اخد موديل معقد كبير كومبريهنسيف قوي بيحقق 90% كونفيدنس و5% ايرور، وان انا ما اقدرش اطلع نتائج، او حتى الريزلتس دي تقع مني تبقى بيلو ال 80 وحتى ال 15 ولا 20% ايرور. فانا هجو سيف، هروح هبقى في السيفر تراك اكتر. تعمل ايه؟ تختار او تطبق مبدأ البارسيموني. فتطبيق مبدأ البارسيموني هو كاركترستيك حد ادنى. رحت للسيفست او ذا موست سيفست سولوشن ان انت اخترت الموديل الابسط ده، بس بشرط ما يقلش عن ال 80 او ال 75 80 15 20 ايرور. طب تنازلت عن البارسيموني، سبتها، مش هتستخدمها، مش هتستخدم الحق او الكارت ده، البريفليج دي مش هتستخدمها، وهتصعب على نفسك شويه وتختار ده، عملت لنا فاليو ادد، عملت لنا هول مارك. وبالتالي بالمراجعه السريعه هنا نرجع عشان نختم الحلقات الخاصة بالهول ماركس والكاركترستكس. purposiveness characteristic, rigor characteristic, testability characteristic, objectivity characteristic, replicability generalizability hall marks, value added ما انتش ملتزم بيها، لو قدرت تعملهم وغالبا هتعملهم لاحقا يبقى value added hall mark. انما بنشوف اكتر precision اللي هي تعبر عن الكونفيدنس والايرور، ممكن تمشي كاركترستيك لو التزمت بالحد الادنى، لو عليت عن الحد الادنى الافريج الكومن افريج اللي في الساينس هيبقى فاليو ادد يعني هول مارك. وكذلك البارسيموني، تنازلك عن البارسيموني او خلينا نقول استخدامك للبارسيموني هيبقى كاركترستيك بانك تستخدم الموديل الاقل الابسط، وتنازلك عنها واستخدامك للموديل او الساينس الاعقد الاصعب هيبقى يعتبر هول مارك. شكرا جزيلا لحضراتكم. كده ختمنا حلقات الحديث عن ال concepts of characteristics and hallmarks. الحلقات القادمة هتبتدي تنتقل لموضوع جديد بنتكلم فيه على أنواع الداتا والإنفورميشن، ونبتدي نتكلم شوية عن بدايات الليترتشر ريفيو. شكرا لحضراتكم.